يا عراق بالضيم ونهيكينا ذبحنا يا عراق. يا عراق. يا عراق. يا عراق يوم يظهر علينا. بعد كم سنة، سنة، سنتين، 4 سنين، وتشوف الشمس ايش علامة بيها. والله أول تلعب شفت علامة تظهر بالشمس. ويعني باوع بالشمس. باوع بالعباس ذيك كل عندنا نور ذيك هي. متعيونك صفر ما تهم بهن الشمس. أنا ما بس متعب أشوف من العلامة. انت شلون تباوع بالشمس غير تنعمي؟ عميت أنا أول العام. يا عراق. شلون بالله العلامة سولف عليها؟ علامة ايش تسوي؟ كل عندي ناذور عشان الشخل. علامة دي شنو معناتها هاي العلامة؟ علامة من ظهور الحجة بعد ما طالع. سلام الله. شوفوا أنا هنا قاعد أنا صاحب الزمان. لا شيعي لا إن طيارتك هنا يوقفون. يوقفون عنده سلاح قوي. أقوى من أمريكا ومن أقوى من بريطانيا، هم امتانينه. امتانينه بيا الدورة تصير مذبحة. خلصوا من العراق. خلصوا بعد التفجيرات. انت وين؟ ذبونا قشر. قشر انتهينا بعد. انتهينا كل ولا ذبح. حوش انهار جار قلب انهار صار. وبعدين انت ليش عصبي عود؟ عصبي. عصبي يا اخوي عصبي. ضربنا ابره هنا حتى عظم جاب مال رجيه. دكتور. الدكتور هذا مال ودفره. بعد ما فيها فايده. وقمت ابكي وقلت قال احنا عندنا ابر بنبس. انت شلون؟ ويظل يبكي لقد غدروا بي. غدروا بيك. غدروا بي. هاي عراقيين غدر. غدروا بي. شلون ما غدروا بالصدر؟ احو. شلون؟ احنا شو نسوي؟ شو نسوي؟ هسه انا ذا حق شو اسوي اذا ظهر؟ من بعد ما تصير ركضه. ركضه. اي من الشمس وداوي قلت لك. مو مثل صدام حسين. ها. من رب العالمين حمايته. ملائكة الصالحين. ملائكة، آلاف من الملائكة. آلاف الملائكة. أنت وأنا لا أبوي. شو تقول له؟ لا وين؟ أنا أبو صالح اظهر وشوف شي طاحت فينا الفلك اظهر. شنو الدنيا صارت فينا يا أبو صالح؟ ويا مريم بن عمران مدياهو. مريم بن عمران. اي. وبعد هواي غايبة. والكلب مدياهو هذا غابوا. اصحاب الكهف. اي بارك الله هم يطلعون هاي وين ما ادري موت ما ادري. اي السوالف منين تعرفها؟ بالعقل خالي. ها. عند رايدون. اي. عند ولدين صغيرون. اسمع علي. اسمع.